السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ كما كتشوفوا بناتي، اليوم مشيت لبيم وبغيت نشارك معكم العروض اللي كاينه والحويجات اللي كاينه. منهم اخوتي هذا بحال شي كريسي من صناديق، منو كريسي كتحطوها هكا حدا البلاكار ديال الصبيبطات، تلبسوا عليه الصبيبطات ديالكم. وجابوا خوتي هاد العصاره ديال الليمون، منها عصارة منها فيها القياسات، كتعبروا شحال بغيتو، بحال هكا بغيتو تصايبوا شي كيكة 50 ميلي، 40، 120، وهي غادا هكاك. بصراحة زوينه. جابوا بزاف ديال الحويجات ديال الكوزينه، هما مرة مرة بصراحة كيتفكروا الكوزينه. وجابوا هاد الشبيكات كبارين هكا ديال ال dessert، تغسلوا فيهم ال dessert، تغسلوا فيهم خضيره وغارقين. وجابوا خوتي هاد الطابلو ديال الرسوم، راه كيتطوى. جابوا خوتي هاد ال moule السيليكون، كل عام كيجيبوهم. هذا على شكل قليب وهذا داير، جابوا فيهم الاحمر. كنقلب اخوتي الا كاين شي شكل اخر، ساعة كاين غير القليب وهاد الداير. وجابوا هاد المعيلقه كتحطيها هكا عليها، المعيلقه اللي كتحركي بها باش ما كتكرفسش لك المعيلقه هكا ال potager. لقيت اخوتي الدنيا عامرة واخا مشيت في الصباح. وجبت هادو ديال الفران، انا عندي ساعة اخوتي راه ما بصراحة ما زوينينش، ما كيهزوش، ما كيقبلوش السخونيه بزاف، عاد ديكور وصافي. وهادي خوتي عصارة ديال الليمون، بقيت تابعه بي مع عصارة عصارة تعمر الدار كلها عصارات، ما خديت والو بصراحة. وهاد الباطه خوتي راه فيها جوج باطات، المهم الغلاقه وحده وهما راه جوج. هكا مثلا الا كنتو خارجين كل وحده ديروا فيها حاجة وتسدوها بغلاقه وحده، فكرة زوينة. وخداو منهم الناس بزاف. وجابوا خوتي هاد الغريبيل، انا راه عندي بصراحة هو راه ما كيهش بزاف الطحين، الا قويتو عليه الطحين تيتقال ما كيبقاش يخدم. ولكن هكا الا كانت شي كيكة ولا شي حاجة، غير شي حاجة هكا ما كثيراش، راه تينفع. وجابوا خوتي هاد ال casque داير 80 درهم. الاغلبية ديال الدراري جاو خداو منهم. وجاب اخوتي هاد القريعه، قريعه بالغليقه ديالها ديال العود، وعندها ديك la paille، صراحة زوينة. حتى هو بالنسبة اللي عنده الوليدات راهم خداو منهم. وهذا خوتي راه صنيديق كي هكا ديال بحال الكاغيط بحال الثوب، راه كينفع. انا راه عندي، انا كان عندي ثلاثة، واحد كبير واحد متوسط وواحد صغير. شي نهار نقدر نصورو لكم. بصراحة راه تينفع هكا في البيوت ديال الدراري. انا خوتي باقي داكشي ديال السيمانة اللي فاتت، الصابوات باقي، هاد البولات باقي، بزاف ديال الحويجات. وانا خوتي جابوا السلوم، الناس اللي كتبغي السلوم هذا راه ضروري يكون في الكوزينة، وجابوه راه كاين. كانوا في ال gris، هاد العام جابوهم في الكحل والاحمر، ما عرفتش الثمن ديالهم. المهم الاخرين كانوا ب200 درهم. وكاينين اخوتي هادو بصراحة ما عرفتهمش ديالاش، ما كيقيسهم حد، ما كيسول عليهم حد هادو. ودايره انا خوتي التخفيض في هاد الحويجات، كانوا عندهم وجبدوهم. هما ديما ملي كيقرب هكا راس العام كيجبدوا الحوايج اللي عندهم قدامين وكينقصوا لهم الثمن. هذه راه شبيكه ديال الحديد، بالكبيره بالمتوسطة بالصغيره. هادو تا هما شبيكات ثلاثة. وكاين اخوتي هاد. هاد ديال الماكينة ديال التصبين 2.5، bidon فيه 2.5، راه غزال هذا. هذا فيه واحد الريحة كتبقى في الحوايج غزاله. 2.5 فيه كمية كثيرة. 2.5 قال داير 600 ريال، 30 درهم.